لا غلق شارع بطن بابا ولا غلق شارع بطن. حارس حارس ماكو على داره بابا بابا الواقف تديره. حارس حارس ماكو على بابا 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 الواقف خطره. الشعب عينه منو علي تدوع الشعب عينه. حدر حدر ما نفاته حدر حدر وماكو صفاته. وحدر حدر انظر حياته حدر حدر ماكو صفاته. مثل هادينا علي والينا احكي مثل هادينا. شان حدر بالشيب الكوفة لا حماية الناس كلها تشوفه. لا حماية الناس كلها تشوفه. كعبه والواد معلي والطوفه واليتامى كلها قد نجفوفه. واليتامى كلها قد الفقرة الفقرة موجودة يمه وهو وياها شمها وتشمه. وهو وياها شمها وتشمه. وياهم سنينه علي والينا وياهم سنينه وياهم سنينه. حدر حدر انه حياته حدر حدر ماكو صفاته. حدر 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 ماكو صفاته. ومثل هادينا علي والينا مثل هادينا. اخوك لا حد يرضى البيران. اخوك اسمع هاي ما دام ذكرنا الرضا اليوم اليوم اليوم. اليوم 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 ايران سألني غالوطن شي خبري. فدوى فدوى فدوى. اليوم ايران سألني غالوطن شي خبري. خيل خوب الوطن قلت له وحشد الحيدري. هلا الكم سرايانا تحية والحشد مال جعفر منصورة. ها ها منصورة ها ها منصورة يا شيعة حيدر. منصورة يا شيخ منصورة يا شيعة حيدر. منصورة يا شيعة حيدر. منصورة يا شيخ الفنون. منصورة يا اللي هذول اللي ورطوا ذاك الصوت بصاحات الاعتصام ما ادري شو يسموها وفلتوا الاربيل شو نقولهم؟ يلي قاعد يلي قاعد اسمع هاي فدوى اروح لك. يلي قاعد بالفنادق باربيل او يضحك بجرح الفقير واللي صاعد له جكساره ويركض بصف البعير. اللي قاعد بالفنادق او يضحك بجرح الفقير واللي صاعد له جكساره ويركض بصف البعير. اما هذا شت حاكي ويقنع حيدر الاول امير. هل شيخنا على الماء يعرف دينه. شيخنا على الماء يعرف دينه. شيخنا على الماء شيخنا على الماء يعرف دينه. شيخنا على الماء شيخنا على الماء يعرف دينه. شيخنا على الماء. الهوسه الهوسه شنو ما تحلى الا بها ابو فاضل العباس. مو يا لا ما تحلى الهوسه ان شاء الله. هوستي ابو فاضل واختم ان شاء الله حتى نقدم الفقرة اللي وعدتها الله يحفظه الشيخ ابراهيم. العباس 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 هاي اريدك ترج بها القاع للعباس. ها العباس رده وسيفه عند احساس. اما لذلك بالحرب يختلف عن الناس. يلا وياي الفرسان تزعل من يطوف ويطوف عباس تزعل بسيفه يرضيها. تزعل بسيفه يرضيها. تزعل بسيفه. دائما ان شاء الله ما قصرتوا على بيتكم، وارجو المعذره من القصور. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحم الله بس طاقية وظلت بالاسم راح، وكل البوخ عال هواي يصفر نار لو صحت فوق جرحه. تصح وجوه مغلوبة وتجيب الشر، وتصح وجوه تضحك للوقت سمحة، تصح زلام عيبه وما تشيل السلاح، وتصح الزلام ما هي زلام الصلحة مثل ثابت كثير ما يصح بالذوق. لعن فاقد زلهلة وملحة مثل نوق الحماد هواي، ميز بين هاي وهاي والوضحة البرلمان الواعدك بوعود تقدر توقف تفضحه. والعجب والعجب من هاي تتلجاه وتمدحه اولاد البرلمان بنشوة التبيد، اطمس بالدماء حدودها انتفعه وسكران الزنين ومطوق الخضراء. قل بيا وقت تصحى احنا اول شعب بالكون جلد قوات وجوهنا مجلحه. اليكم الشاعر المبدع والمتألق ابراهيم الوائلي، تستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. يا الله. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. الثانية على محبة عيد الغدير بأعذب أصواتكم. أيها يا شباب، لتعجيل فرج صاحب العصر والزمان. الثالثة رحم الله أمواتكم بأعلى أصواتكم. بدعوة عطرة من الأخ العزيز أبو بشير الرحيلاتي، حضرنا لنشاغر العمر وأمير العامري هذه الفرحة، سائلين الله تبارك وتعالى أن لا يخلو هذا الجمع الخير من الأفراح والمسرات، كما نتمنى للشاب المهذب أمير العامري الحياة الزوجية السعيدة ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اسمع. طبعا ليش؟